يلا من backstage Star Academy عم بقول لكم انه الليلة كثير ولعانه، ما نكسر المسرح. صوتوا لي على رقم 1 اذا بعد لكم جلاده. بحبكم كثير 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 كثير، وبدي تكونوا كتار. واذا وصل لكم هالفيديو قبل ما يبلش ال prime بدي تكونوا كثير كتار. بحبكم كثير كثير كثير. طروا اليوم مروان بلون مختلف ما مغناه قبل، وعباس وهايدي كمان فيديو كثير حلو، وحنان مع النجمة كارول سماحة. بحبكم كثير. ايه ما ننسى الطفل الاكاديمي نسيم رايسي عم يغني اغنية بحبها كثير. بحبكم كثير اكثر ما انتم بتحبوني. على رقم 2.